خلينا فاش داتني هذيك الدريه لدارها، تكاتني في واحد الفوتاي وجابت لي فاطمه وكتمسح ليا في الدم وكتبكي كتقول لي مالك. وانا ساهي كنفكر في اللقطه اللي كان فيها ياسين غادي مع خونا وخلاني. دارت لي الفاطمه حتى كملات. وقفت وباغي نمشي وهي تقول لي جلس. شفت فيها وسكت. قالت لي جلس راه باقي حالتك خايبه. قلت لها شنو سميتك؟ قالت لي ريبيكا. وانت؟ قلت لها امجد. وبقيت كنتامل في الملامح ديال وجهها، ما عرفتش اش كندير ولكن ما عرفتش علاش باغي نبقى نشوف فيها. بقات كتشوف فيا وكتقرب ليا وانا نخليها وجلست. شديت راسي قلت لها ريبيكا. درت عندها ولقيتها كتبكي وكتمسح في دموعها. قلت لها ممكن ديري واحد الحاجه على قبلي؟ قالت لي بلا تردد. قلت لها غتبقاي تمشي لهداك الكازينو كل نهار وردي البال، وإلا بان لك شي راجل دير واحد الوشام. وشديت واحد الورقه رسمته لها وقلت لها دير هاد الوشام في عنقه. قالت لي ولكن راه بزاف ديال الناس كيمشيو لتما واش مين؟ حضرت راسي وقلت لها عافاك. قالت لي واخا غنحاول. قلت لها الا شفتيه قوليها لي في البلاصه. قالت لي واخا. قلت لها شكرا بزاف ومشيت نعست. فقت لقيتها موجده الماكله. نط بقينا كناكلو وساكتين وانا ساهي كنقول علاش يا ياسين علاش. دازت 5 ايام عادي كنكون ناعس حتى كتجي ريبيكا باقي غدار ما كنخرجش حتى وصل النهار اللي كنت كنتسناه. كنت كنتفرج وهي تدخل ريبيكا كتنهج. وقفت بالزربه قلت لها مالك؟ قالت لي تسنى كترد السوفل ديالها وشاده كرشها. قالت لي واش هذا اللي قلتي ليا؟ وعطاتني التاله ديالها بالي كمال. قلت لها هو هذا. قالت لي راه كاين في الكازينو دابا. ومشيت لبست الجاكيطه ديالي وسبرديلتي وتميت خارج. دزت من حداها وشفت في دموعها نازلين. رجعت وشديتها في وجهها وقلت لها شكرا بزاف وبستها وانا نمشي ويتشد لي في يدي. وقفت ودرت عندها وهي تقول لي امجد ما تمشيش بليز. انا في ديك اللقطه تحطيت في موقف خايب. واش غنختار بين البنت اللي كنبغي ولا نعتق هناء ونورا وعمر؟ سكت شويه وشفت لها في عينيها وقلت لها سمحي ليا ومشيت وخليتي وحليت الباب وضربتها بجريه. ما عندي لا سلاح لا فلوس لا صاحبي وخويا ياسين مشى. بقيت كنجري ودموعي كينزلوا وكنقول تسنوني غنعتقكم. بقيت كنجري حتى وصلت للكازينو. مع وصلت باليا كمال خارج طلع في واحد الطوموبيل ومعاه بزاف ديال الرجال. ديما راه وانا نتبعو بالجرا وغادي وكيبعد عليا وكنجري انا بحر جهدي حتى غبر عليا. وقفت شويه وجريت درت مع واحد الزنقه ويبان ليا نازل من الطوموبيل وطالع مع واحد العماره. جريت تبعتهم دخلت مع واحد العماره لقيتها اوتيل 5 ايطوال. مشيت عند ديك الريسبسيون ولا ما نعرف شنو سميت امها. المهم مشيت عند ديك ختنا اللي كتكون في الدخله. قلت لها هاد خونا اش من شومبر فاش كاين؟ قالت لي ما نقدرش نعطيك المعلومات على الزبناء ديالنا. قلت لها عافاك. قلت لها هذا راه مجرم خاصني نشدو. قالت لي ما نقدرش نعاونك. قلت لها عافاك قولي لي غير الغرفه ديالو. قالت لي واخا وهي تقلب. قالت لي شات شومبر في اي بي. قلت لها شكرا بزاف وطلعت في السانسور حتى للطاج اللي قالت ليا. ما عدت حل وانا نضربها بجريه حتى للباب ديال الشومبر. وقفت وجمعت النفس ورجعت اللور. ضربت الباب بركله حتى طاح وما يبالوا لي الرجال في الكولوار وشي رجال خارجين من لي شومبر قراب بداو كيضربوا بالقرطاس. دخلت لقيتو خدام في واحد ختنا. شافني هو يتصدم وانا نهز واحد السيلو فوق الطابله وطحت عليه. جريت وشنقت عليه. دخلوا الرجال قلت لهم حطوا سلاحاتكم ولا غنقتلو. وحطيت السيلو على عنقه. وهاد السيلو من داك النوع اللي من الحديد وماضي ندخلو في عنقه غيموت. المهم قلت لهم حطوا سلاحاتكم والبنت كتغوت ما فهمت حتى لعبه. حطوا سلاحاتهم. قلت لهم خرجوا. هزيت واحد البيستولي ودرتو في جيبي وزيت واحد اخر حطيته على راسو وقلت لي بالدارجه لبس حوايجك. لبس سروالو وقلت لي فين هما الولاد؟ هو يضحك وقال لي هادوك هما اللي عمرك تحلم تلقاهم. زيرت عليه وتعصبت. قلت لي دوي والله حتى نخويفك هاد السلاح. قال لي الولاد اليوم غيمشيو لتكساس باش يديروا بهم فيديوهات في الديب ويب. بعتهم وبدا كيضحك. انا تعصبت وكفرت ديال بصح ويستغل الفرصه ويضربني في كرشي وعلق. نط تبعته. مع خرجت لقيت شي 30 واحد هازين سلاح. قال لهم ما ترحموش وانا نسمع يا بادا بوبي. ويبان ليا ياسين خارج في واحد الكولوار وهز واحد الرشاش كبير وكيفرشت في بنادم. داز فيهم كاملين وما يبقاوش 6 منهم كاملين تخباو. باليا كمال هارب. تبعتو وانا نشدو. قلت لي فين هما دابا؟ ضحك وقال لي عمرك تحلم تلاقى بيهم وضحك. حطيت عليه السلاح وبقيت كنتيري وكنغوت حتى خويت فيه السلاح وانا نغوت علاش ودموعي نازلين. عييت والله الا عييت ما بقيتش قادر نكمل. جا عندي ياسين قال لي خويا امجد
قلت لي بعد مني. قال لي اسمح لي. قلت لي مسامحك غا بعد مني. قال لي غلطت معاك وخليتك، ولكن من داك النهار وانا كنقلب عليك باش نطلب منك السماحه. كنت مكلخ وفكرت بحال هكاك، انت قلبك عامر باغي تعاون دوك الدراري وانا كنقول لك نعس مع ختنا، اسمح لي. قلت لي ياسين صافي ماشي وقت هاد الهضره دابا. هزيت عيني وبالي واحد خونا بغى يطلق علينا. قلت لي ياسين وجبدتو ويجي فيا قرطاسه في كتفي وطحت. دار ياسين وتير على خونا في جبهته وشدني. قال لي امجد امجد، وانا شداتني واحد دوخه وعيني بغاو يتسدوا. وياسين اول مره كنشوفو كيبكي وكيقول لي اخويا امجد لا لا عافاك انت خويا وعائلتي، عافاك متخليني يبكي. هزيت يدي ويشدها وبدا كيبان لي الضباب. قلت لي ياسين انا ما غنموتش. قال لي هكاك عافاك ما تموتش، باقي خاصنا نعتقو هناء اخوتها. وانا نسد عيني شويه حليتو من لقيتو هازني وكيجري ودموعو نازلين شلال وكيجري حتى لواحد السبيطار. ومن تما ما بقيتش عاقل حتى كنفيق لقيت راسي كل خيوطه في الدوخه وعامر فاصمه وياسين ناعس في واحد الكرسي. قلت لي فاق وقال لي اخويا امجد وتلاح عليا عنقني. قلت لي قال لي مالك. قلت لي عاوني نهربوا. قال لي ولكن. قلت لي غيجيو البوليس وغيشدوني. عاوني حتى وقفت وهربنا واخا فيا الدوخه وكدرني بلاصه الجرح بزاف. خرجنا وقلت ليه دبر في شي طوموبيل نمشيو لتكساس. قال لي واخا. جلست شويه ويبان لي راكب في واحد الكawasaki وقال لي طلع. قلت لي مسخوط فين دبرتي عليها؟ قال لي جابوا لي خالي من الخارج. فين غنكون دبرت عليها؟ سرقته طلعتو ديماره. قلت لي هاد المره تلوحنا غنقتلك. قال لي كون هاني، ها انت شهد وكون هاني. شدينا الطريق وبعد المرات كيوصلها حتى ل200 حتى وصلنا. قلت لي تسنى جبت التالي ديال كمال كنت هزيتو وبقيت كنقلب حتى بانت لي واحد العنوان في تكساس. مشينا ولقيناها دار عاديه، دخلنا بشويه وكنمشيو بشويه حتى دخلنا كنقلبو حتى بان لي واحد لاكاب. نزلنا فيه كنقول يا ربي نلقاهم وحاضين حتى كيبان لي واحد الراجل شاد واحد الولد صغير ورابطو ومحيد ليه حوايجو. وقفنا عليه والراجل تصدم معرفش باش تبلا. قلت لي فين هما الدراري؟ نكر في الاول ومن بعد قلت لي غتقول لينا فين هما ولا غنتيري فيك. قال لي واخا غير تهدن. قال لي تبعني. خرجنا من الدار وبقى غادي بينا في داك السيكتور حتى لواحد الدار واحده اخرى في شكل ديك الدار. دخلنا لا وكتخلع الريوس ديال الماعز في الحيط وواحد ديزاين في شكل. بقى غادي بينا حتى نزلنا مع واحد لاكاب وكنسمعوا البكا ديال الدراري الصغار. مع نزلنا وانا نتصدم بداكشي اللي شفت بزاف ديال الدراري الصغار وشي معدات في شكل وفوتاي وطابله. قلت لي حل ما حل وخرجوا الدراري وكيبكيو وانا وياسين كنقلبوا غير على هناء اخوتها. عينيه كيقلبوا غير على عناء الدراري وكنقول يا ربي والو ما بانتش ليا. قلت في راسي ما غنلقاوهمش. فشلت وحسيت براسي ما كنصلح لوالو. يلا بغيت نرجع شويه كعنقني شي حد من رجلي. نزلت عيني وانا نلقى هناء. دموعي بداو كينزلوا وما تيقتش ورجليا ما بقاوش قادين يهزوني. واحد الفرحه ما كتخيلش، واحد الشعور في شكل ما تيقتش. دموعي ما بغاوش يتحبسوا. تحنيت وسمعتها كتقول لي يا خويا امجد كنا كنتسناوك ما تخليناش. شديتها وعنقتها قلت لها ما عمرني نخليك الحبيبه الزوينه. ويتبان لي نورا وعمر جايين كيجريو وكيبكيو. تلاحوا عليا وكيقولوا لي يا خويا امجد توحشناك وكيبكيو. وانا براسي كنبكي بحال شي ولد صغير. شفت لقيت ياسين هز سلاح على خونا ومجلسو في كرسي وكيقاد في الدراري الصغار الاخرين وانا نعنقهم. قلت لهم مستعدين نرجعوا للمغرب؟ قالوا لي واخا وما بغاوش يسكتوا من البكا وشادين فيا. قلت لهم ما تخافوش ما غنخليكمش هاد المره. خرجنا من تما وقلت لي ياسين خاصنا نديوهم للبوليس. قال لي غيشدونا. قال لي واخا. قلت لي خلي معاك هنا اخوتها انا غنديهم وإلا تشديت نطلبك طليبه وحده. قال لي شنو؟ قلت لي توصلهم لوالديهم. قال لي ولكن امجد انت. حطيت يدي على كتفه وقلت لي ياسين وعنقته وبدا كيبكي. قلت لي انت خويا. قال لي حتى انت وما نبغيش نخسرك بحال عائلتي. ومشيت ديت الولاد للبوليس ومع كتير شدوني البوليس وداروا معايا التحقيق وعاودت ليهم على شي العيبات ماشي كلشي مع شويه ديال الكذوب. عطاوني العصا وقالوا لي انت ارهابي. ودخل واحد الكوميسير بدا كيشوف فيا وساكت. قال لي انت ارهابي وكنتي خاطف هاد الناس. قلت لهم راه سلمت لكم الراجل اللي كان مختطف الاولاد صرفقني وقال لي انت خدام معاه باش عرفتي شاد الدراري وسكت. قال لي ما بغيتيش تقول وبدا كيضرب فيا حتى عيا وخرج. شويه دخلوا جوج بوليسيين وداوني ونزلوني لواحد لاكاب
وبداو كيضربوا فيا، علقوني من رجلي وكيضربوني وكيبولوا عليا وكيدخلوا لي راسي في الماء والضو. كلشي جميع انواع التعذيب داز عليا، وكل مره كيعاودوا نفس الهضره: اعترف باللي انت ارهابي. بقيت هكا اكثر من شهرين وهما كيعذبوا فيا كل نهار وانا ما كندويش. كيلوحوا ليا وجبه في النهار كامل وكيعلقوني وكيبقاو يجلدوا فيا. شحال من مره كنقول صافي غنموت وما كنعرفش شنو اللي مخليني عايش. وفاش كنبغي ننسى كنتفكر هناء وخوتها تلاقاو مع والديهم، كنفرح وانا متاكد بلي ياسين غيلاقيهم مع والديهم واخا يعرف يموت. ياسين واخا هكاك راجل وقاد بكلمته. المهم بقاو شهرين وانا كنتعذب حتى جا النهار فاش طلعوني للكوميسير. قال لي سيني على هادشي، سينيت وقال لي تقدر تخرج ويجي وشنق عليا، وقال لي هادشي اللي وقع هنا يبقى هنا، وخرجوني. اول مره نشوف الشمس من بعد شهرين. داوني للمطار وردوني للمغرب. مع وصلت للمغرب وجاتني البكيه بحال شي ولد ضربو شي حد ومشى يشكي على مو. هكاك انا وصلت للمغرب ونزلت من الطياره، تحنيت على ركابيه وبديت كنبكي وانا نوض. بقيت غادي على العكاكز، خرجت من المطار وكنشوف، توحشت كلشي، توحشت المغرب. حتى وصلت للدرب ديالنا بقيت كنشوف فيه شويه، كنسمع امجد. درت لقيت واحد ولد الدرب، قلت لي فين هاني؟ قال لي مالك؟ قلت لي والو غا كسيده. قال لي على سلامتك وغبرتي؟ قلت لي احنا. قلت لي عمي كيف داير؟ حضر راسو وقال لي اش غنقول لك اخويا؟ قلت لي ودوي. قال لي عمك دخل الحبس على شي نصب، ودابا مراته وبنته كل مره في دار، وديما الرجال عندهم في الدار. سكت وقلت الله يعاونهم. قال لي وانت فين مشيتي؟ قلت لي من بعد نعاود لك، ومشيت وخليته. صراحه حشمت من داكشي اللي سمعت من عنده. بقيت غادي وانا نجلس فواحد الجرده، قلت خاصني نقلب على ياسين ونسولو على هناء والدراري. مشيت للمحطه، شديت الكار، وصلت بالليل وبقيت كنسول على جامع فنا. وصلت ليه وبقيت كنتسركل كنقول فين غلقاه يا ربي. شويه وانا نتم غادي حتى كنسمع امجد. درت وانا نتصدم، شكون؟ ياسين. دموعي نازلين. قلت ليه ياسين. قال لي توحشك وتلاح عليا. عنقته وقلت لي حتى انا. قال لي مالك؟ قلت لي من بعد نعاود لك. قال لي يلا معايا. بقينا غاديين وكيقول لي فرحان من اللي شفتك. قلت لي وكنت تشوف انا. حتى وصلنا لواحد الدار، قال لي ادخل. دخلت وجلست ويجيب لي العصير. قال لي عاود ليا. قلت لي ياسين. قال لي شنو؟ قلت لي هنا ونورا وعمر فين هما؟ حضر راسو وسكت. قلت لي ودوي. قال لي اش غنقول لك اخويا؟ قلت لي غير دوي قول الحقيقه. قال لي هنا اخوتها رجعتهم من المغرب وبقيت كنقلب على عائلتهم ولقيت والديهم ولقيتهم مع والديهم وهربت. ما شفتش والديهم، صيفطتهم لوالديهم حتى شفت والديهم فرحوا بزاف حيت تلاقاو معاهم، ورجعت في حالتي لمراكش. قلت لي الله على راحه، دابا ارتاحيت وحضرت راسي. قال لي مالك؟ قلت لي صراحه كنت طامع نشوف ديك اللقطه فاش شافوا والديهم. قال لي هذيك اللحظه ما كتعوضش. قلت لي هانيه. المهم هما يكونوا فرحانين. قال لي ولكن خاصك تعرف واحد القضيه. قلت لي شنو؟ قال لي باهم هو اكبر رجل اعمال في الرباط. قلت لي ما شغليش فيه. قال لي شنو وقع لك انت؟ عاودت ليه هو يحقد ويوقف. قلت لي مالك؟ قال لي شنو بالك في شي تسافيره لامريكا نتقاتلوا مع البوليس هاد المره؟ قلت لي واش حماقيتي؟ قال لي الصراحه توحشت السلاح ديالي. قلت لي انا بصراحه لا، توحشت هناء اخوتها. قلت لي اجي باش درتي هاد الدار واللباس؟ قال لي واحد السلسله سرقتها من داك الكلب اللي قتلنا وبعتها بزباله ديال الفلوس. قلت لي انت لمن بغات، اما انا رجعت للزنقه عاوتاني. قال لي بربي لا رجعتي ليها، هاد الدار ديالنا بزوج وغتبقى سيدي في مراكش حتى تولي بهجاوي. وبدينا كنضحكوا. قال لي اش بالك في شي قرعه؟ قلت لي تجيبها ندخلها لك في هذيك. بدا كيضحك ويقول لي امجد حاسس بك حتى لدابا ماشي هو هذاك. قلت لي بصراحه عندك الحق. قال لي ايوا مالك؟ قلت لي باغي نشوف هنا اخوتها واخا غير مره. قال لي طلبتيها ساهله، غدا نمشيو الرباط ونشوفوهم. قلت لي بصح؟ قال لي داوي معاك بصح. المهم نعسنا والغد لي فقنا وفطرنا وشدينا الطريق. وصلنا الرباط وبقينا غاديين حتى وصلنا لواحد الفيلا كبيره بزاف. قال لي يا ياسين تسناو حتى يخرجوا نشوفوهم. قلت لي واخا. تخبينا حتى كتبان لينا واحد الرونج خارجه وراكباها واحد المراه ومعاها نوره وعمر وهناء، ولاو زوينين وفرحانين ونقيين. شفتهم وانا نبكي. شفت في ياسين لقيتو حتى هو عيني غرغرو ديما راه وانا نقول لياسين يلا. قال لي واخا. بقينا غاديين في الطريق شويه كنسمع امجد ياسين كيجريو هازين المحافظ وديك البواطه ديال الماكله ونقيين ولابسين مزيان جايين كيجريو. تلاحيت عليهم وعنقتهم وبديت كنبكي. شويه كنسمع
هي نتوما هما امجد وياسين، وهزيت عيني ولقيت واحد المراه ودموعها نازلين، وقفت وقلت لها وهي تلاح عنقات بزوج وكتبكي، قالت لنا شكرا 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 بزاف وكتبكي. انا وين حيدات وبدات كتمسح دموعها، قالت لي سمحوا لي فغيمون ما عرفتش باش نقدر نشكركم. عمر وهناء ونورا ديما كيدويو عليكم، ما كدوز حتى دقيقه ما كيذكروكمش فيها، والله الا عمرني شفت ولاد بحالكم. قلت لها ما درنا والو، قالت لي عاودوا لي كلشي، ولادي ما كيكذبوش، نتوما ضحيتوا بكلشي باش تعاونوا ولادي وتردوهم ليا. قالت لي ودابا يلاه معايا للدار خاص يشوفكم باهم. قلت لها ما كاينلاش خالتي، ولادكم عندكم خاصنا نمشيو. قالت لي ياك نتوما ما عندكمش والدين ومقطوعين من شجره، ايوا يلاه من اليوم نتوما ولادي. قلت لها لا غا سمحي لينا خالتي خاصنا نمشيو، وهي تشدني هناء من يدي قالت لي عافاك اخويا امجد. ونورا شدات ياسين شفت فيها وتحنيت عندها وقلت لها الزوينه خوك امجد وياسين خاصهم يمشيو، وهي تبكي وشدات فيا قالت لي ما بغيتكش تمشي. شفت في ماماها وضحكات ليا وقالت لي حتى هما متعلقين بكم بزاف. طلعنا معاه في الطوموبيل مشينا للدار ودخلنا لديك الفيلا، وحالين فمنا في واحد الفيلا شحال كبيره وزوينه، حطات لينا جميع انواع الماكله كل شيء ورحبات بينا. ياسين طايح في داك الشيء وكياكل بجوج يدين وكيقول لها الله يعطيك الصحه خالتي، كتقول لي بصحتك وانا كنقول لي تنفس وهي توحليه. ضربته ويدفل داك الشيء كامل، رون داك الصالون كامل. قلت لي الزمر بالشويه. بداو الدراري كيضحكوا، امهم كتضحك شويه كنسمعوا زهره وزهره. قالت لي نعم. ودخل واحد الراجل قالت ليه مراتو هذا امجد وياسين، هو يتصدم بقى حال فمو وطلق الشانطه. جا قرب لينا وانا وياسين جالسين وخايفين اللي يجري علينا. درت لقيت ياسين هزو كيخشي في جيبو، ود الحرام موجد حتى الا جراو علينا يبقى يقصي. هو يبداو ينزلوا دموعه، راجل كبير وكيبكي. هادشي كيعني حاجه وحده باللي همومو فاتو الجبل. قال لنا شكرا ليكم بزاف، ما عرفتش باش نشكركم. قلت لي عادي ما درنا والو. قال لي لا نتوما درتوا اللي ما قدروش يديروه البوليس ولا انا ولا كل شيء، رجعتوا لينا ولادنا سالمين وبخير. قلت لي اكبر مكافأة بالنسبه لي انا هو نشوفكم مجموعين مع اولادكم. ووقفت وقلت ليه انا وياسين عشنا بلا والدين وما بغيناش حتى واحد يفقد عائلته، حيت حنا عارفين شنو معنى ديال تعيش بلا عائله. جا عنقني وقال لي غتبقاو معانا. قلت لي اسمح لي يا سيدي غنمشيو المره، عافاك بقى معانا وحسبونا عائلتكم. قلت لي حاسبينكم عائلتنا، وهناء ونورا وعمر خوتنا، ولكن ما نقدروش نبقاو معاكم. وناضي ياسين وقال لنا خاصنا نمشيو لمراكش. قال لي الراجل واخا تسناو نقول الشيفور يوصلكم، وعندي تما واحد الدار ومحل غنكتبهم ليكم. قلت لي لا. قال لي والله تديهم تستاهلوا كتر. قلت لي الله يكتر خيرك. وما يتبعونا الدراري وكيبكيو، شدوني وتحنيت وعنقتهم وقلت لهم قراو مزيان ورا غنجيو نزوروكم صافي. قالوا لي واخا ومشينا لمراكش. بقينا انا وياسين ساكنين بجوج في الفيلا اللي عطا لينا الراجل، وكتب لينا واحد القهوه في جامع فنا. حلينا وبدينا خدامين انا وياسين. من بعد 3 سنين ولينا كبار وزيانينا، ديما كنباتو مع الدريات فارا كنعيدوا ليها، ومخدمين عندنا واحد 4 الناس، وكنمشيو ديما نزورو عائلة هناء. والولاد الصغار كبروا، انا بريت ولكن الجسم ديالي ولا كله سيكاتريس، ولكن طلعت فورمه واعره ولات عندي 20 عام واللحيه وكنبان كبير على عمري. ياسين ديما نفس التبريج فيه. واحد النهار دخل واحد السيكتور خايف في مراكش وتضارب مع 10 الناس. قال لي ما تفكنيش ما تعاونيش. تكرفس عليهم غير ربا فورمه واعره. قال لي ايرومان يموت، ولكن واخا هكاك ولينا اكثر من الخوت، يقدر يدير اي حاجه على قبلي، وحتى انا نقدر ندير اي حاجه على قبله. النهايه. المهم لنا غتكون سالات القصه ديال المنحوس. لا عجباتك ما تنساش لايك سبسكرايب وتبارطاجي هادشي اللي كنديرو، راه كنتعذبوا بزاف. وغدا غتكون قصه جديده. المهم تلاقاو غدا ان شاء الله. تهلاو.